نزل دروب. يا عود، جيب ال sniper، ال sniper، جيب بسرعه. بس لا يا اوقف. الحمزه، قلت لك جيب ال sniper. بس اوقف، بس اعطيني مجال، انت بس اعطيني مجال، بس خلاص، بس نصيح، اوقف. صارت الخوذه. يلا والله طيحهم، والله يا راح اعالجك، ما اقدر اطلع راسك، بس طلعت اكون. ما عندك خوذه زايده؟ اعطيني دم، ما عندي. قصدك. خوذه زايدة ماكو؟ زايد بشرف ما اكثر. اعطيني، ما عندي دم. يلا اطلع، يلا برا معي. دم ما عندي، دم ما. بس تهي ال sniper حول. بس اوقف، بس اعطيني مجال، صوت صوت ولك، بس اعطيني لا يا صوت. محمد، تعال، قلت لك شمل الله ال sniper. يا علي، استغفر الله يا ربي، والله تلح انت ولا تخليني اعرف العب. يا معود، وين مباحث؟ قدامك، يعني قدامك، شو ثاني؟ اعطيني دم، دم، انا غير دمي لو طحت لو ما دم غير اشيل. هذا دمك كله، بس يلا، بس طبها، بس طيح لك واحد، بس دمك واحد. استغفر الله يا ربي، استغفر الله. ما دام ما عندي دم انا طيب، طقيت واحد. بعد ما عاد. طقيت واحد، والله طقيته، والله العظيم ببقى نايم براسه، طيرت اظن الخوذه مالته هسه. يا الله. بس اوقف، بس اوقف. يطيحون والله، ولا راح يطيحون. بس اعطيني صوت، ايش بيك؟ يلا يلا، قناص بغداد، يلا. هسه هسه اوقف، شلون تقول ابدا اعلمك على القناص تقول له؟ لا يا الله، راح اطيح، بس بال sniper، ازدب ازدب. بس وقف، خلينا نعملهم موقف، خلينا نعملهم هيك شيء. يا رب. لا يا الله. والله العظيم انت ما دام تلح، انت ما دام تلح، انت ما راح اطق لواحد، بس تلح. راح ينفجر السيارة ما على ابليسك. لا يا محمد العربي. هكر هو هذا، هكر غير هكر. ولك بس دب، بس دب بال sniper، بس دب بال sniper، بس دب بال sniper، دب دقيق. ولك هذا هكر، هذا هكر، هو هكر، حتى اعطيك اياه هم ولك يطيح. يا هكر، طلع. شنو راح اموت؟ شنو راح اموت؟ راح يجون النوب، يا الله. بس دب بال sniper، بسرعة بسرعه. بس اعطيني دم، بس اعطيني دم، ايش بيك؟ بس اعطيني دم، اعطيني ولك دم. ما عاد صدق، الدم كله ناطق. ولك بس دب بال sniper، بس دب بال sniper معود. لا يا الله، الزون، النوب الزون يا معود، تعال، راح نطيح، تعال.